ممكن يبقى عندك يوزرز بره الشركه عندهم اكسس على تيمز، شيربوينت، ابلكيشنز وبيانات الشركه، وانت اصلا مش عارف هم مين، سواء كونسلتنتس، سبلايرز، كلاينتس، او ناس كانت تشتغل معاهم الشركه من سنين. الكولابوريشن خلص بس الاكسس ما خلصش، وهنا الجيست اكاونت ممكن يتحول من طول مفيد لسكيورتي ريسك انتوا اصلا مش شايفينه. في الفيديو ده هنتكلم عن ازاي تسكيوروا جيست يوزر اكسس في مايكروسوفت انترا اي دي من غير ما تقفلوا الكولابوريشن او تعقدوا الشغل. بس قبل ما نبدا خليني اعرفكم بنفسي. انا سمير حسان، بزنس كلاود اند اي تي كونسلتنت، وبساعد الشركات في الاي تي كلاود والسايبر سيكيورتي. يلا بينا نبدا. لو الكونتنت ده بيفيدكم اعملوا سبسكرايب ولايك للفيديو. يلا بينا نبدا. اول حاجه، يعني ايه جيست يوزر؟ لما الشركه بتعزم شخص من بره الاورجنايزيشن عشان يدخل على تيم، شيربوينت سايت او ابلكيشن، مايكروسوفت انترا اي دي بيكرييت يوزر اوبجكت ليه جوه في التننت، بس بدل ما يبقى ممبر زي الموظفين بيبقى غالبا يوزر تايب بتاعه جيست. الجيست ممكن يستخدم الاكونت بتاعه الاصلي، يعني ممكن يدخل بالاكونت من الشركه الثانيه اللي هي المايكروسوفت اكونت بتاعه او الايميل فيريفيكيشن. الكونسبت ده بنسميه بي تو بي كولابوريشن، وده في حد ذاته مش مشكله. المشكله بتبدا لما يبقاش عندنا كنترول على مين يعزم اليوزرز، الجيست ده هيدخل على ايه، مين مسؤول عن الاكسس بتاعه، والاكسس ده هيفضل لحد امتى. خلينا نحط اكزامبل بسيط. شركه اتعاقدت مع استشاري عشان بروجكت مدته 3 شهور. الكونسلتنت ده اتضاف على تيم وشيربوينت سايت وفايلز خاصه بالبروجكت، وبعد 3 شهور البروجكت ده خلص، بس محدش لغى الاكسس بتاعه، وبعد سنه الاكونت ده لسه موجود. لو الاكونت ده بتاع الكونسلتنت اتسرق او هو حاول يدخل تاني، ممكن يلاقي ان الاكسس لسه شغال. هنا المشكله مش ان الجست يوزر هاكر، المشكله ان الشركه عندها بروسيس لازاي تدخل الجست، بس ما عندهاش بروسيس لازاي وامتى تخرجه. عشان كده اول برنسبل مهم هو جست يوزر لازم يبقى temporary by default مش permanently by default. اول كنترول لازم نبص عليه وهو مين مسموح له يعزم الجستس. في شركات كتير اي امبلوي او موظف ممكن يعزم اي external يوزر، وفي بعض الكونفيجريشن حتى existing guests ممكن يعزموا guests تانيين، وده ممكن يخلي الاي تي تيم ما عندوش فكره مين بيدخل التننت، والطريقه الاصح انكم تحددوا مين يقدر يعزم الجيستس ومين لا. ممكن سبيسيفيك ادمنستريتورز مثلا او جروب معينه من اليوزرز المسؤولين عن الاكسترنال كولابوريشن، وكل انفيتيشن يبقى ليها بزنس ريزن واضح، مين الجيست، تبع انهي شركه، مين سبونسر الداخلي بتاعه، وهيحتاج اكسس لحد امتى. لو مفيش اجابات واضحه الجست غالبا ما ينفعش يتعزم اصلا. الكنترول الثاني هو انكم تقللوا الانفورميشن اللي جست يقدر يشوفها. الجست ما يحتاجش يشوف امبلوي دايركتوري كلها، ما يحتاجش يشوف ديبارتمنتس او جروب ممبرشيبس او يوزرز ما لهمش علاقه بالبروجكت بتاعه. البرنسبل نفسه هنا هو ليست بريفليج. الجست ياخد اكسس على ريسورس معين بس، تيم معين بس، شيربوينت سايت معين بس، او ابلكيشن معينه. ما تضيفوش جيستس لجروبس كبيره عندها اكسس على ريسورسز كتير، ولو ممكن استخدموا جروب بيست اكسس بدل دايركت بيرميشنز. مثلا بدل ما تدوا كونسلتنت دايركت اكسس في 5 اماكن، ضيفوا في الجروب الخاصه بالبروجكت فقط لا غير. لما البروجكت يخلص تشيلوا من الجروب واحده وخلاص، الموضوع خلص. الكنترول الثالث وده من اهم الكنترولز وهو الكونديشنال اكسس. جيست يوزر مش معناه انه بره السكيورتي بوليسيز. ممكن تتارجت جيستس واكسترنال يوزرز في الكونديشنال اكسس زي الانترنال يوزرز، واول ريكويرمنت تقريبا بالنسبه لي هو المالتي فاكتور اوثنتيكيشن. يعني اي جيست يوزر بيحاول يدخل على الشركه او بيانات الشركه لازم يثبت الايدنتيتي بتاعته باكتر من فاكتور. بس هنا في نقطه مهمه جدا، الجيست ممكن يبقى جاي من مايكروسوفت انترا تننت تاني والشركه بتاعته اصلا فرض عليه الام اف اي، ففي السيناريو ده الكروس تننت اكسس سيتنجز ممكن يعمل التوثيق ده للام اف اي كليم اللي جاي من البارتنر تننت. يعني اليوزر مش محتاج يسجل ام اف اي جديده في التننت بتاعك، بس ده اونلي لو انت واثق في السكيورتي كونفيجريشن بتاعت البارتنر. بس ما ينفعش تثقوا في اي اورجانيزيشن كده اوتوماتيكلي. التراست لازم يتعامل بس مع ابروفد بارتنرز انتوا فاهمين السكيورتي بوستشر بتاعتهم، وكمان لازم ناخد بالنا من الكومبلاينت ديفايس بوليسيز. وكومبانيز كتير بتعمل بوليسي بتقول مثلا ريكواير كومبلاينت ديفايس فور اول يوزرز، بس جيست ديفايس غالبا مانج من شركه تانية مش من الانتيون تننت بتاعكم. فلو طبقتوا نفس البوليسي على جيستس من غير تنظيم، ممكن كل الاكسترنال يوزرز يتعمل لهم بلوك وما يعرفوش يخشوا على التننت بتاعكم او الفايلز بتاعتكم. وساعتها بعض الناس ممكن يعملوا اسوأ حل، وهو انه يستثنوا كل الجيست يوزرز من الكونديشنال اكسس بوليسيز، وده غلط.
الاصح انكم تعملوا external policy خاصه بالاكسترنال يوزرز. require MFA، block legacy authentication، استخدموا session controls لو محتاجين، اطلبوا stronger authentication على sensitive applications. الكنترول الرابع اللي انا هتكلم فيه المهم هو access reviews، وده غالبا اكتر حاجه الشركات بتنساها. انتوا عزمتوا الجيستس واديتهم اكسس، فمين هيراجع بعد 4 شهور انه لسه الناس دي محتاجه اكسس؟ الاكسس ريفيوز في مايكروسوفت انترا اي دي جوفرنانس ممكن تعملوا ريكورنج ريفينيو للجيست يوزر اكسس. مثلا كل 3 شهور جروب اونر او بروجكت مانجر يجي له ريفيو، يشوف الجيست يوزرز ويحدد محتاجين اكسس او لا، وما عندهمش احتياج يبقى خلاص نشيلهم. ممكن تحددوا ان لو الريفيور ما ردش اكسس تتشال اوتوماتيكلي، وده مهم عشان ديفولت ديسيجن ما ينفعش تبقى ان الاكسس يفضل للابد. وكمان بيراجع الان اكتيف اكونتس او الان اكتيف جيست اكونتس اللي ما عملوش ساين ان مثلا ل 90 او 180 يوم، فيستحقوا ريفيو. مش معناه انكم تمسحوا اوتوماتيكلي كل مره، بس لو ان اكتف ما عندهمش اونر وما فيش بزنس ريزن واضح غالبا لازم تتشال. الكنترول الخامس هو بالنسبه لي الاكسبيريشن والانتايتلمنت مانجمنت. بدل ما الجست يوزر نديله الاكسس مانيولي ومن غير نهايه، ممكن نستخدم اكسس باكجز، والاكسس باكج ممكن تدي جست يوزر اكسس على تيم، شيربوينت سايت، ابلكيشن مرتبطه بدور معين، وبوليسي بالتحديد مين يطلب اكسس، مين يوافق، الاكسس مدته قد ايه، وهل محتاج ريفيو ولا لا. ومثلا يبقى في اكسترنال اوديتور على سبيل المثال ياخد اكسس لمده 30 او 60 يوم، بعد المده اكسس دي تنتهي اوتوماتيك، وده احسن بكتير من انه يبقى عندكم اعتماد على ان حد يفتكر يشيله. الكنترول السادس هو الاونرشيب. كل جيست لازم يبقى عنده انترنال سبونسر. لو كونسلتنت شغال مع مثلا فرقه الماركتنج او التسويق، ماركتنج مانجر هو السبونسر. لو السبلاير شغال مع الفاينانس اونر هو السبونسر. الاي تي تيم بيطبق الكنترولز، بس البيزنس اونر هو اللي يعرف هل الشخص ده لسه محتاج اكسس ولا لا. جيست من غير اونر واضح بالنسبه لي انه يعتبر اورفند اكسس، وده لازم يتراجع او يتشال. كمان الجست يوزرز لازم يدخلوا داخل المونيتورنج بحيث نراجع الجست يوزر ساين انز من unusual لوكيشنز، الفيلد ساين انز، الاكسس لسنسيتيف ابلكيشنز، الجست يوزرز اتضافوا في بريفليج جروبس ولا لا، او الجست واخدين ادمنستريتيف رولز، ودي حاجه مهمه جدا نبص عليها. جست يوزر مش مفروض ياخد بيرمننت جلوبال ادمن اكسس. مثلا لو اكسترنال بارتنر محتاج ادمن اكسس، المفروض يبقى ليست بريفليج، تايم ليميتد، بروتكتد باي ام اف اي، ومونيتور، ويتشال بعد انتهاء البروجكت. اخر نقطه هتكلم فيها مهمه جدا، انترا اي دي مش هو المكان الوحيد اللي بيتحكم في السكيورتي او في الاكسترنال شيرنج. تيمز، شيربوينت، وان درايف، وابلكيشنز ليهم شيرنج سيتنجز خاصه بيهم، فلازم سيتنجز كلها تبقى متفقه مع بعض. مش منطقي ابدا ان نقفل جست انفيتيشنز في انترا اي دي بس نسيب انونيموس شيربوينت لينكس مفتوحه من غير اكسبيريشن. سكيورتي مش سيتنج واحده، سكيورتي سلسله كامله. خلينا نلخص ريكومندد بيس لاين بسيط. حددوا مين يقدر ينفايت جيستس، خلوا كل اليوزرز او الجست يوزرز عندهم سبونسر وبزنس ريزن. ريكواير ام اف اي باستخدام كونديشنال اكسس. قللوا دايركتوري فيزيبيليتي، استخدموا جروبس بدل دايركت بيرميشنز، اعملوا اكسس ريفيوز دوريه، حطوا اكسبيريشن ديت للاكسس، راجعوا ان اكتيف اكونتس، ما تدوش اكسترنال يوزر ادمنستريتيف اكسس دائم، واهم نقطه ما تحللوش المشكله بما انكم تمنعوا كل الاكسترنال كولابوريشن. شركات محتاجه سبلايرز، كونسلتنتس، كلاينت، وبارتنرز. الهدف مش انكم تقفلوا الباب، الهدف انكم تعرفوا مين اللي داخل، مين سمح له الدخول، مين مسموح له يدخل على مين مسموح له دخول على ايه، وامتى لازم يطلع وامتى لازم يخش. تخيلوا كده جيست يوزر داخل الاوفيس بيلدينج او الشركه بتاعتكم، والريسبشن تسجل اسمه وتعرف. تخيلوا كده الضيف او الجيست يوزر داخل الشركه بتاعتكم، فالريسبشن سجل اسمه وسال هو رايح فين وهتقابل مين، فطبعا هيديله كارت او باج يفتح بيه فلور معينه، والباج دي تنتهي في نهايه الزياره. مش منطقي نديله ماستر كي، ومش منطقي نديله باج تفضل شغاله بعد الزياره بسنتين. الجست يوزرز في مايكروسوفت انتر اي دي نفس الفكره بالظبط، انفيتيشن، ليميتد اكسس، ام اف اي، مونيتورنج، ريفيو، واكسبيريشن. لو الفيديو ده فاتكم اعملوا لايك وسبسكرايب للشانل، واكتبوا لي في الكومنتس هل شركتكم بتراجع جست يوزرز بشكل دوري، لاي جست بيدخل بيفضل موجود للابد ولا لا. اشوفكم في فيديو الجاي.